السلام عليكم. لدينا اليوم هذه المكنسة الكهربائية اللي ما كتبغيش تحبس من البوطون بوسوار. غنجربوا ونشوفوا. احنا دابا غادي نركبوا ليها بريز ونشوفوا. كما كتلاحظوا حنا دابا خدمناها ونبغيو نسكتوها. هاد لابوطون ما خداماش، ما كتسكتش لينا. اذا نقوموا بالفتح ديالها ونشوفوا داكشي اللي كاين. غنحلوا هاد البراغي هادو، هذا وهذا وهذا، هاد الجوج وهذا وهذا. مني نحلوه نرجعوا لكم. ما حلينا هاد الفيسات هادو، حلينا هاد الفيسات. اذا غنقوموا بالفك ديال هادو بحال لي سير كليبس. تلاحظوا نحاولوا نحلوها بلا ما نفكو هاد لي سير كليبس. نحاولوا نحلوها. باقي شاده. اذن ها هي الياسه. كما عرفناش بالضبط فين كاينين، وخصنا نحلو واحد جوج فيسات كاينين هنا، وبالتالي كيسهل علينا الفتح ديالها بعد ما حلينا جوج فيسات اللي هنا. الياسه ملي كتدير طورونفيس تهز منا وتهز منا وكتحيدها. اذا هاد البياسه كما تشوفوا كتحكم لينا في هاد لابوطون بوسوار. هادي عرفت واش كتبان ولا لا؟ تقريبا هي هادي. اذا غنعبروا هادي بالميتريكس ونشوفوا واش خدامه ولا لا. حيدوا هاد لي كوس. نقوموا دابا بالقياس ديال هاد لابوطون بوسوار. القياس ديالها هي كتكون جوج. لاحظ لابوطون بوسوار ولات دوزه ديريكت. كيوركنا تمام. لاحظ خلينا نمرك على لابوطون. ما هانت سواء هي نورمالمون خاصها تكون كتحكم. ملي تحرك على لابوطون خاصها تطفى ولا تهانت. كما كتشوفوا ما كدير حتى حاجه. اذا غنحيدوها ونشوفوا المشكل ديالها. هي هادي نعاودو نقلبوها. كما كتلاحظوا هي دوزة ديريكت. واخا انا غنوريك على
بشوية. كنوريك ما كاين حتى شي حل حي، فهمت؟ ما كتقطع ما والو. نحلو ونشوفو واش فيه. اول شي غنقومو به هو التنظيف ديال هذا المفتاح بمادة جيبيتير، ونعبرو ونشوفو، لان نورمالمون هذا المفتاح كما كتشوفو هو بضغطة كيكون كونتاكت، كيدوز بضغطة اخرى كيحل كيفتح، يعني بضغطة كيسد تحيد عليه ديك الحديدة كيتحل. اذا نظفوه ومو التنظيف ديالو بهاد المادة. شوفوا الله. غادي نحاولو نظفوه مزيان. ندخل مع هاد المادة. نظفوه. شوفوا دخل معاه هاد الجيبيتير، دخل معاه، حاولوا يدخل معاه. اذا نقوم بالقياس. نشوف واش باقي دوز. مازال مدوز، يعني كاين هناك تلامس، المفتاح ما خدامش. نظفناه. كاين حتى شي تغيير. غنشوفو كيفاش نفتحوه. لاحظوا معايا. والو. نحاول نزيدو هاد الجيبيتير. لا، شي حاجة لاصقة، كنحس بشي حاجة لاصقة بحال لاصقة. نزيدو شوية جيبيتير. نشوفو شي بحال شي حاجة. ها كيلصق، هاد الساروت كيلصق. ها خاصو بحال هكا ضرب ضربة طلع، ضربة يلصق. هانتي شتي دابا تقريبا مزيان شوية، وحتى الساروت خرج شوية ما بقاش. ها ضربة كيهود، ضربة كيطلع، شتي واحد معايا كيخرج ضربة. دابا مدوش. نجربو كيما كتشوفو، شتي دابا لاحظوا معايا. دابا مزيان، شتي دابا خدام. دابا ها كانت عالقة بشي اوساخ، دابا ما خدامش. نزيدوه شوية. حتى هاد
خرج شويه، مبقاش شتي الاوساخ اللي كانت فيه، فصعاب عليا نفتحو. قلت اللهم ننظفو. لاحظوا معايا، لاحظوا يمكن لكم تلاحظوا. كبر الصوره باش تلاحظوا. لاحظوا شتي خرج شويه، مبقاش. اذا من غنضغط ها هو هود. دابا راه مدوز، لاحظتوا القطبين راه مدوزين. ملي غنضغط ضغطه اخرى، لاحظوا مبقاش مدوز. شتي ملي غنعاود نضغط، اذا المفتاح رجع كيخدم مزيان. حاولوا نركبوه. الان غنقوموا بتركيب الغطاء ديال المكنسه الكهربائيه. فاول حاجه انا لقيت صعوبه بعداك في الحلان ديالو، لانني لقيت هذا المشكل في هاد تحت منا كاين جوج فيسات. فاش بغيت نحل مبغاش تحل ليا، حتى حيت نزلت هذه وحيت هاد جوج ديال الفيسات اللي كانوا شادينها مزيان. اذا غنوريكم هاد الطريقه. ما عرفتش واش غتلقاوها في شي فيديو ولا الله اعلم. المهم انا كنحاول نقرب المعلومه اذا امكن. فهاد الحديده اللي شفتو بقيت كنحاول حتى لقيت المكان ديالها، حيت لقيتها طايحه، ما عرفتش البلاصه ديالها واش هنا ولا هنا ولا هنا. فهمتي؟ بقيت نحاول. فاذا بقيت كنفكر وندير حتى لقيت ان المكان ديالها كاين هنا في هاد البلاصه. فهمتي؟ اذا هي بحال واحد حتى هي كتساعد هاد البياسه انها كتبقى كتهز وتحط. فالتركاب ديالها بحال هاد الشكل. هادو غيجيو هنا، واحد يجي هنا واحد هنا، وهاد الحواف هادو غيجيو هنا لقدام. فعلى بركة الله نبداو بهاد لاحظوا معايا، هذا غيجيو هنا، هادو غيجيو، هذا تا هو هذا يجي هنا تحت من هذا. اذا وهذا الحرف يجي فوق. ف على بركة الله لاحظوا. اذا بقى لنا هاد الجوج هادو تما غندخلهم بلايصهم. لاحظوا معايا كيفاش ولات، ما كانتش كدير بحال ما هكا. فنشوفوا من التحت، لاحظوا معايا هاد لابوطون كيفاش ولات خدامه. يعني هاد اللسان كيخرج ويدخل. ها شتي؟ اذا دابا المرحله الثانيه غنقوموا بتركيب هاد المفتاح في المكان ديالو. شتي؟ ومفتاح خاص، ما عرفتش واش تقدر تلقاه ولا ما تلقاه. المهم حنا ديبانيناه. هاد المسائل يعني يقدر يقوم بها اي واحد، فهمتي؟ يقوم بها. هذا بعض المرات راه ما كتلقاش حتى اللي يصاوب لك هادشي. اذا علاش ما تحلش الحاجه حتى راسك وتصاوبها لراسك؟ تقدر تكون سهله. حاولوا نردوا هذا البلاصتو للمكان ديالو فين كان بحال هكا. وهاد سميتهم نحاولوا نحكوهم شي شويه هاد الصاده اللي فيهم هما مزيانين، غير باغيين نحكم شويه وصافي نقيهم شويه. اذا هذا كيجي هنا وهذا كيجي هنا. للاشاره فانا بدلت حتى هاد البونجه اللي كاينه هنا. ما واش تبان لكم ولا لا. ها هي هذه حتى هي بدلتها، كانت الاخرى دايره شويه. فالعمل ديال هاد لاسبيراتور، العمل ديالها انه كيبص البرد هنا عبر هذاك الكيس اللي فيه هذيك الجعبه، وهذيك الجعبه كتمص البرد، كتجر مع الغبره وكاين
فوتات ولا شي حاجه كيدخل لداك الكيس، ولكن ما خصوش يدوز هنا، ما يدوش لهاد فهمتي، ما يدوش هذاك الشيء لهاد الموتور، هاد لاسبيراتور. كنظن هذا هو العمل ديالها. يعني حتى داك الكيس كيس خاص، فهمتي، ماشي اي كيس، ولا كيس خاص بانه على الطريق ديالو كيتمص هذاك الغبره وهذاك الفوتات وهذاك التراب وهذاك الشيء، ولكن بشرط انه ما خصوش يدوز الموتور. فنحاولوا دابا نسدو هاد الفيسات من هنا، عاد نركبوا هذاك الغطاء ونجربوا نشوفوا. نديرو تجربة أولية نشوفوا. كما كتلاحظوا ها هي البوطون كتحرك. إذا نقوموا بتركيب هاد البياسة. إذا نقوموا بالتجربة. شوفوا، لاحظوا معايا، ها هي دابا خدامة، بضغطة أخرى غتسكت. إذا هاد المفتاح هو خدام مزيان، فهمت؟ لاحظوا معايا. إذا ما بقى لينا نركبوا هذيك الخنشة ديالو، واخا تا راني غير بديبانيها، ما صدتش الأصلية ديالها، راه ما نصيبها نركب عليها وداكشي بدا خدام بها. شتي لاحظتوا حتى المفتاح كي ولا الوضع ديالو تهز شويه، مبقاش. شتي هذيك البياسه اللي كانت هنا هي اللي كانت طايحه ولا الله، وحتى السيروت ما كاش خدام مزيان. اذا عاود ضغطه اخرى كيسكت. شتي الكيس الاصلي ديالو هو هذا، على هذا الشكل تشرك وداك الشيء. فاللي كنظن الصنع ديالو كان على هذا الشكل الاتي، دايرين لي هذا الكاغيط. يمكن كيمص ولكن ما يخليش الغبره تدوز، فهمتي، يسمح بنفاذ الهواء، ولكن الغبره وداك الشيء كيبقاو حاصلين هنا في هذا الكيس. شوف الشكل ديالو كي داير، الشكل ديالو لاحظتوا الشكل ديالو. ريت ما إما نصنع شي واحد ولا نشري شي واحد. الآن غنقوموا باستخدام الآلة ونشوفوا واش خدامة ولا لا. إذا كيكفي أننا نوركو على هاد لابوطو غير برجلنا. ها لاحظوا معايا إذا من بعد نقوموا بالإطفاء ديالها عاوتاني نفس لابوطو كما كتلاحظوا. شكرا للدعم ديالكم، شكرا للدعم القناة، وإلى فيديو آخر إن شاء الله. مع السلامة.